اول حاجة تنبغي نشكر اللاعبين على المردود اللي قاموا به. اللاعبين تقريبا 4 ايام باش تجمعنا و préparينا هذا الماتش. حاولنا نخدموا معاهم شوية tactique اكثر ما هو بدني. من خلال هذا الماتش اللاعبين انهم استجبوا، وكما لاحظ الجميع انه بقات واحد نص ساعة لاحظنا الانهيار البدني الكبير اللي جا اللاعبين ديالنا. ولكن الحمد لله مرتاحين لهاد الوليدات اللي جداد، اول سنة انهم تيلعبوا في ال U21، خصوصا التشكيلة كاملة تقريبا فيها لاعبين ديال 2006. هذا واحد العامل اللي عاوننا بزاف، اللي خلانا اننا غنزيدو نركزوا على هاد الفئة ديال 2006 ان شاء الله، باش يبقى عندها باش تلعب الكثير من المقابلات هاد السنة. رشيد، كيفاش شتي هذا الكاس هذا اللي دار فوق ذات الجميع؟ والكاس ديال التمييز بالنسبة هذه تنشكروا الجامعه، هذه فرصة اللي عتعطى اللاعبين اللي صغار باش الناس الجمهور ديال الفرق يتعرفوا عليهم، وراه بالنسبة لي اضافه جميله. سي رشيد، كنعرفوا على ان مدرسه فريق الرجاء البيضاوي دائما كتخرج خيرة اللاعبين، هل خوف على مستقبل مدرسه فريق الرجاء؟ ونتمناو خير. انا بحال هاد الدوريات هما اللي تيبينوا اللاعبين الصغار، يمكن ان شاء الله تعطيهم فرص لا في الفريق ديالهم ولا لا برا. mais هاد الكاس التمييز الحمد لله، احنا اليوم تعرفنا على واحد الفئة ديال اللاعبين 2006 لهذا العام ان شاء الله غنلعبوا بهم ال U21، يعني راه هذا ربح كبير لهم. شكرا جزيلا.